شكرا. دكتور محمد محمود الصديقي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أبرز القضايا المستجدة في رعاية الطفولة في عصرنا الحالي هي مسألة إدمان الإنترنت لدى الأطفال، إذ أصبح هذا الإدمان مدخلا تدريجيا نحو الانجراف وراء الفحش، ثم الانحراف العقدي، وصولا إلى الإلحاد والإساءة إلى الدين. ويتحمل الوالدان والمربون مسؤولية عظيمة في هذا الشأن، إذ لا بد من حماية النشء من هذه التيارات الفكرية والسلوكية والهدامة، والمحافظة على الهوية الإسلامية والقيم الأسرية حتى في المجتمعات التي يعيش فيها المسلمون كأقليات. بل إن الحفاظ على المعايير الأخلاقية والمعيشة الإسلامية ليس مقتصرا على البلاد الإسلامية فقط، وإنما هو واجب شرعي في كل بيئة مهما كانت ثقافتها، تحقيقا لقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. فأوجه هنا طلبا بإعداد قرار واضح ومنهج وقائي في هذا السياق، لأن الأطفال في كثير من المجتمعات ينزلقون تدريجيا من إدمان الإنترنت إلى الفحش، ثم إلى الإلحاد، وأخيرا إلى الإساءة للدين ومقدساته. الله يحفظنا وأطفالنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. شكرا.